بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول وجاءت سكرة الموت ذلك ما كنت منه تحيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه ونفخ في الصور ونفخ في ذلك يوم الوعيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد
في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد وجاءت كل نفس معها سائق لقد كنت في غفلة لقد كنت في غفلة من هذا لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك فكشفنا عنك لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك فبصرك اليوم فبصرك اليوم حديد وقال قرينه صدق الله